ان شاء الله عندنا les acquis ان شاء الله باش نفوزوا بالمباراة. Bon تجربه انا كما معسكر طويل وكذا، خلينا من كاس العرب، كاس العرب كانت في بلد متطور شوية، ودوك راك في افريقيا، كيفاش راك تعيش التجربة هذه؟ Bon كاس افريقيا c'est راح تكون في بلد افريقي، وكما على بالكم بلدان افريقية شوية ناقصه من حيث les stades ولا امكانيات كما قلت، mais الله غالب احنا رانا نضبطيو في كامل العوامل، نضبطيو وخلاص، ما عندنا ما ندير. شكرا.